بنات، كاملين لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي نحضر معكم اليوم ان شاء الله هاد helado اللي تيجي اكثر من رائع او بولو. شكون اللي تيعقل على بولو؟ البنات على ايام الطفوله، يا ريت الزمان يرجع ذات يوم. تيفكرني، تيرجع الحنين الماضي البنات، تيفكرني هاد بولو هذا في الايام ديال الطفوله. واللي باقي عاقل على هاد بولو يخليها لي في ال commentaire. ندوزو المقادير وطريقه التحضير. عندي واحد جوج ديال المانغو البنات اللي طايبن، من الاحسن يكونوا طايبن باش تيجي، انا تنبرك تنوريكم بان راه طايبن باش يجي ال sabor ديالهم تيجي مزيون، ماشي بحال اللي تيكون خضر. عندي واحد الحامضه معصره، نص الحامضه معصره، وعندي هاد الحامضه الصغيرة البلدية اللي غادي ناخذ نحك على القشرة ديالها، وعندي جوج معالق كبار ديال النسليه البنات اللي غادي نعوضهم بلا السكر. ما عندكمش عملوا السكر البنات. غادي نقشر داك المانغو ديالي البنات، هذيك النسليه البنات باش يعطيني نضبط به الحلاوة. كما قلت لكم ما عندكم شي عملوا السكر او عملوا جوج معالق ديال العسل. غادي نقشر المانغو، غادي نقطعه وغادي نعملو في ال hachoir. هذيك الحامضه صغيرة حكيتها البنات، ناخذ على القشرة ديالها، وعندي بطبيعة الحال حامضه صغيرة او نص حامضه كبيرة معصره. صافي غادي نعمل كلشي، غادي نضيفو في ال hachoir البنات وغادي نطحنهم نلينهم مزيان. صافي وغادي ندوز باش نعملهم في السيليكونه. ساهله البنات، ولكن فعلا هاد بالخصوص هذا المانغو راه تيجي المذاق ديالو تيحمق، ولكن كما قلت لكم كان المانغو طايب راه تيجي المذاق ديالو احسن من اللي تيكون باقي المانغو قاصح. يعني الا كان طايب تيجي المذاق ديالو حسن، ال sabor تيجي واعر. هذيك الحامضه كما شفتوا بعد ما حكيتها صافي غادي نطحن كلشي وندوز باش نعملهم في السيليكون. صافي البنات من بعد ما طحنتهم مزيان لينتو، صافي غادي نعملهم في السيليكونه ديالي، نعمل هذيك العويدات ديالها وندوزو باش نعملو ديال الفريصه. راه ساهل البنات، في رمشه عين تيوجد، ولكن تيجي المذاق ديالو تيحمق، غادي يعجب الصغار قبل الكبار. والله القسم البنات لما تيجي هذا المانغو تيجي مذاق ديالو غزال غزال ما تشبعوش منه. صافي البنات غادي كما قلت لكم غادي نحطو على جنب وندوز باش نعمل ديال الفريصه. عندي فريصه انا كانت البنات عندي في ال congelador، من الاحسن تكون مجمده، الكمية على حسب نتوما شحال بغيتو. يعني انا عندي شوية فريصه جبتها من المجمد عملتها في ال hachoir، غادي نعمل عليها حتى هي واحد جوج معالق ديال الحامض لان ما عنديش الكمية كثيرة، يعني عملت شي جوج معالق ديال الحامض صافي، ونعمل عليها واحد جوج معالق ديال العسل هما بلا السكر. لا ما كانش عندكم العسل كما قلت لكم البنات عملوا السكر. صافي غادي نطحنها البنات وصافي وناخذ نفس المنظر، غنعمل السيليكونه ديالي وغادي نعملهم في ال nevera البنات. تخليوهم 5 ساعات 6 ساعات، ها la glace ديالكم helado ديالكم عندكم واجد. هذا راه في البلاصة اصلا تيخرج، يعني حيت عندنا فريصه مجمده، يعني في البلاصة راه تيكون بحال الشكل ديال ال helado، يعني ما تياخذش مده طويلة باش يتجمد لكم. ماشي بحال اللي تعملوا فريصه تكون يعني ماشي مجمده، يعني تيطلب وقت كبير. صافي البنات وها helado عندنا واجد. البنات، عملت العويدات ديالي في بولو ديالي. غادي ندخلو كما قلت لكم المجمد، تخليوه 5 ساعات حتى 6 ساعات يكون واجد. وعملوا ديك السيليكونه البنات، عملوا لها شي حاجة في القاع ديالها باش تبقى مشبره الفورمة ديالها، باش يعني ما يسيحلكمش، ما يملكمش، وغطيوها بشي بلاستيك غذائي. دخلتها المجمد، صافي. من بعد ما خرجتها، نتوما تشوفوا الشكل ديالو البنات، راه تيجي المذاق روعه. بالخصوص ركزوا لي مع هاد المانغو، جربوا المانغو، راه تيجي المذاق تاع الفريصه تيجي غزال، ولكن المانغو تيجي المذاق خطير البنات، تيجي تيحمق. البنات، هذا انا متاكدة غادي ما يعجبش وليداتكم، غادي يعجبكم حتى نتوما. وكما قلت لكم، رجعوا اختي لايام الطفوله. شكون اللي ما كلاش بولو ملي كان باقي صغير؟ وشكون اللي ما كانش تيعجبو؟ انا بعدا تيعجب، تيحمقني، لا مي كنت صغيرة ولا دابا البنات. حتى لهنا البنات، تنتمنى الاقتراح اليوم يعجبكم، وغادي نضرب لكم موعد حتى الفيديو قادم. في امان الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بسلامه.